d'accord. Donc, المرة اللي اليوم باش نعملوا معناتها comment consulter un profil, كيفاش نعملوا recherche de contact, كيفاش on ajoute un contact, la recherche d'un contact, c'est-à-dire معناتها نعملوا recherche simple et recherche multicritère, كيفاش on ajoute un contact, comment envoyer un twin mail et في الاخر بالكل باش نعملوا معناتها باش نشوفوا le parcours d'auto-formation à la plateforme de eTwinning. Donc, comment consulter un profil dans eTwinning? Donc, c'est une partenaire. Généralement, احنا العباد اللي معناتها باش نكونوا معاهم en contact على eTwinning Live هما des partenaires potentiels في des projets باش نعملوهم والا باش نتشاركوا معاهم معناتها les idées, on va se partager les idées, les expériences. Donc ماذا بينا وقت اللي باش نشوفوا معناتها عباد يكون عندهم un bon profil. كيفاش نعرفوا هذا العباد عندهم un bon profil ولا لا؟ tout simplement فما des critères de recherche. Donc انا اخترت اليوم مارييلا برونازي هي une partenaire معايا عاملين في البروجي. Donc نكتبوا لهنا في الريشيرش trouver des gens. في الريشيرش نمشيو ل eTwinning Live. Bon, je vais partager mon écran. تراو في l'écran تاعي. باهي تراو في l'écran. Oui. باهي دونك نمشيو ل eTwinning Live، نمشيو لبيرسون ومن بعد نكتبوا الاسم اللي قلت لكم عليه اللي هو مارييلا برونازي. انا نعرفها هذيا، نعرف اسمها. نوريكم بعد كيفاش وقت الكا اللي ما نعرفوش الاسم. جست باش نوريكم كيفاش اون كونسلت ان بروفيل. نجي لفوق الاسم نتاعها كتبنا في الريشيرش من فوق، قبل مشينا لبيرسون، بعد في الريشيرش كتبنا الاسم اللي حشنا بيه، بعد اون كليكي سور ريشيرشي يخرج لنا لو ريزولتا دو لا ريشيرش، يخرج لنا الاسم اذا كان الاسم موجود. دونك انا جو كليك سور لو نون دو مارييلا. فوالا لهنا نشوفوا اول حاجه نشوفوها هي لا بروغريسيون جلوبال في البلاتفورم تاع eTwinning. دونك تا بروغريسيون تتسمى ناشطه على خاطر معناتها فوق ال 50 فوق 60 وفوق 70. دونك هي ناشطه. شنو نجم نشوف اخر؟ نجم نشوف ابروبو باش نشوف انا لا بروغريسيون جلوبال نتاعها. معناتها هذوما لي كريتير دو بروغريسيون كيفاش معناتها بازي على الستاندار اللي هي فيها البروفيل، فيها ليماج نتاعها، فيها البيوغرافي، لا كومونيكاسيون، لا كولابوراسيون، لو ريزوتاج، لا كاليتي اكسيتيرا. ولنا اللوطه بالكل كي تشوفوا لا ديرنيير فوا او elle a été connectée. داكوردو. دونك لهنا ça me dit beaucoup de choses على العبد هذايا. معناتها انا هذايا elle s'est connectée اليوم. مثلا فما ناس اخرين نلقاهم كونيكتي من عام ناول مثلا. يعني هذايا لا بيرسون شنو نعرف عليه؟ نعرف اللي هو ماهوش ناشط على eTwinning. اي دوكو معناتها كان انا نخمم باش نعمل معاه بروجي نولي نراجع نفسي على خاطر معناتها ماهوش ناشط ياسر على eTwinning. دونك نشوف زاده كيف في البروفيل نتاعها معناتها في الكونسلطاسيون تاع البروفيل شنو نجم نلقى زاده لي بروجي. شنو هما لي بروجي اللي عملتهم؟ هذوما لي بروجي اكتيف. عندها 9 بروجي اكتيف وعندها دي بروجي كلوتوري. دونك لي بروجي كلوتوري نتاعها هما 13 بروجي كلوتوري.
عندها 9 projets actifs et 5 projets créés اللي هي fondatrice فيهم. فوالا نراو زادا كيف لي زيفينمون اللي هي تعملهم، لي جروب و لي فوتو نتاعها. دونك احنا اللي يهمنا هو هذايا الجروب باش يقول لنا دونك هي اكتيف في سي جروب، معناتها هي معناتها ممبر دو جروب، معناتها تلوج على الاستفاده في لي جروب هذوكم، تشارك بوتيتر لي ممبر دو جروب. لي زيفينمون كيف باش يا اما هي تعمل دي زيفينمون يا اما هي elle participe à des événements. Donc principalement شنو نشوفوا la biographie نتاع la personne, la progression نتاعهم et l'activité نتاعهم على البلاتفورم. Donc هذيا j'arrête le partage, نرجع للبريزونطاسيون. Donc كما كنت نحكي لكم البروغريسيون لو بارتاج. لهنا باش نتعداو une autre étape هي كيفاش on ajoute des contacts dans eTwinning par une recherche simple et une recherche multicritère. من الاول كيف نفس لي زيتاب ندخلوا على eTwinning لايف، واحنا توا ما نعرفوش، احنا توا نو سوم دي نوفو زيتوينور. بالنسبه ليا اليوم عندي بوبليك اللي هما نورمالمون سو سون دي نوفو زيتوينور باش يشوفوا كيفاش يزيدوا دي كونتاكت. كونت اون دي نوفو زيتوينور معناتها ما نعرفوش عباد على eTwinning، وباش نشوفوا كيفاش نزيدوا ان كونتاكت. دونك باش نمشيو لبيرسون بعد ما ندخلوا للeTwinning لايف، نمشيو لبيرسون، بعد نمشيو لهنا نكتبوا لو نون اي لو برينون على الاقل نتاع الجروب اللي معانا، حد من الجروب نتاعنا. باغ اكزومبل ما نعرفش انا نشوف واحد من هنا مثلا وفاء سعداوي، لهنا وفاء سعداوي et je lance la recherche. Quand je lance la recherche باش نوريكم لهنا، نرجع نعمل بارتاج تاع l'écran. باهي قلت انا باش نشوف وفاء سعداوي، ما نعرفش سي انا وفاء اللي dans ma liste de contacts. اما ها باش نوريكم انا تو باش نكتب وفاء. نورمالمون toutes les personnes اللي اسمهم وفاء باش يخرجوا في الريشيرش. vous voyez. دونك انا نلوج على وفاء سعداوي باش نكتب سعداوي. هذه وفاء سعداوي خرجت لي. دونك vous voyez كيفاش عملنا الريشيرش. توا باش نزيدها كوم كونتاكت، باش نبعث لها اون دوموند وفاء. دونك نرجع للبريزونطاسيون. تابعوا فيا، سافا الصوت واضح والاكران s'affiche normalement. اوكي باهي. l'étape prochaine، l'étape suivante، احنا قلنا باش نعملوا recherche simple. عملنا الريشيرش simple، تو باش نعملوا recherche multi critères. نفس les étapes، نمشيو لبيرسون، on est supposé معناتها être des eTwineurs جدد، ما نعرفوش معناتها les eTwineurs معناتها ما عندناش ان ريزو sur eTwinning. دونك لهنا نجيو بيرسون، بعد نكتبوا دي مو كلي. باغ اكزومبل انا جو سوي eTwineuse من الليسي بشير نبهاني، معايا
des enseignants اللي هما des étudiants اخرين في lycée بشير نبهاني. دونك شنو باش نعمل؟ باش نلوج على des étudiants كيفي في lycée بشير نبهاني اللي هما مي كوليغ، نحب نزيدهم على البلاتفورم معناتها يوليو ديك مي كونتاكت على البلاتفورم ايتوينينغ. دونك باش نكتب بشير نبهاني في الريشيرش. داكور. بون نجربوا ليتاب. نرجعوا البيرسون كيما قلنا، نكتب بشير نبهاني اللي هو اسم الليسي نتاعي، lycée et je lance ma recherche. لنا باش يخرجوا كيف tous les enseignants اللي هما في الليسي نتاع بشير نبهاني، et du coup نبدا بالواحد نشوف كان انا اني معاهم معناتها سي سا مانتيريس انهم معناتها معناتها يحصل لي الشرف انهم يوليو معايا دي كونتاكت في ايتوينينغ، مش اذا كان دونك نزيدهم جو لور انفوا دي دوموند دو كونتاكت. داكوردو. نجيو لهنا سي ان كا مثلا، لهنا نراو بكري قلت لكم كونسلتي ان بروفيل، انا باش نبعث اون دوموند دو كونتاكت ليسرى بوهلال. كون جو فوا لو بروفيل نتاع يسرى بوهلال نلقى اللي هي ما كونيكتيتش بالكل. كيفاش عرفت؟ لهنا ما فماش وقتاش ال سي كونيكتي، ما فماش معناتها هذه سي اون بيرسون لهنا عندها 0 0 0 يا با دو بروغريسيون يا ريان. داكوردو. دونك هذيا معناتها ما كونيكتيتش. دونك انا بعثت لها اون انفيتاسيون كمان. نرجع نشوف لي زيتوينور اللي في الليسي، دونك يخرج لي تو لي زيتوينور اللي هما معايا في الليسي. تنجموا تعملوا كيف ولا اي معناتها ان نون دو ليسي معناتها تعرفوا مثلا ليسي بيلوت نعرفش حمام لن، ليسي كوليج بيلوت صفاقس، كوليج بيلوت منوبة، et vous trouverez tous les étudiants في l'établissement. توا باش نعملوا une recherche multi critères. مثلا انا نوفو زيتوينور ديما اللي هو الكونتكست نتاعنا، وباش نعملوا اون ريشيرش مولتي كريتير. مثلا شنو نكتب؟ انا جو سوي بروفيسور دونجلي، نقول باش نفركس على دي زيدوكاتور كيفي يقريو لونجلي، هما دي زونسينيون. فونكسيون شنو نحط؟ انسينيون. نعاود نرجع لكم لهنا، مشيت لهنا مشيت لوين. Personne, besoin d'une recherche multicritère, un petit moteur de recherche عندهم في eTwinning Live. Donc لنا نختار أنا enseignant. Les matières enseignées أنا je m'intéresse aux langues étrangères على خاطر أنا حاجتي باش نفركس على des enseignants d'anglais كيما يعني أنا بروفيسور d'anglais نلوج عليهم يقريو anglais langue étrangère. كان فما anglais تنحط anglais، أما يظهر لي مفماش anglais donc نختار langue étrangère. Tout utilisateur l'âge ما يهمنيش، يهمني لو بيي. نحب نلوج على دي بروف دونجلي اللي هما معناتها يحكيو بالانجلي، معناتها هي لونغ ماتيرنيل نتاعهم يعني من الرويوميني. دونك انا نلوج على دي بروف الرويوميني. بون مانيش باش نحط ريجيون لونغ توس، لا مش توس، حاجتي دي بروف يحكيو بالانجلي من الرويوم-Uni يحكيو بالانجلي. دونك جو لونس لا ريشيرش. فوالا خرجت لي قريب 1000 ريزولتا. هذوما لي بروف دونجلي الكل، بلوتو اللي يقريو لونغ étrangère الكل، واللي من الرويوم-Uni واللي يتكلموا بالانجلي. دونك انتوما في الريشيرش نتاعكم vous pouvez filtrer
معناتها لا ريشيرش سولون لي بوزوان نتاعكم. مثلا انت بروف دانفورماتيك تلوج على لي زونسينيون اللي يقريو تكنولوجي، مثلا اللي يقريو ميديا، دونك اللي يقريو منعرفش انا حاجات اون رابور افيك لانفورماتيك. دونك باش نجي او هازار على بروفيل، ريتو باغ اوردر الفابيتيك لهنايا، هو 1000 ريشيرش 1000 معناتها ريزولتا برشا نقعدو نفرقو. دونك احنا باش ناخدو حد من الاول. اليسا جود بورن، اليس كيف هذه ماهيش اكتيف ياسر على ايثيلين. اخر مره كونيكتيت فيها لو 8 فيفري 2017، معناتها عندها عامين اللي كنت كونيكتيت. دونك ما زايد باش نبعثلها الموضوع. فقط نفس الريشيرش. هاي ادريانا كولدا. ادريانا كولدا عندها 29 بروفيسيون، نجم نبعثولها من دوموند. دونك هذا فيما يخص لا ريشيرش ملتي كريتير. نجمو نتوما نرجع للدوكيومون. Vous avez des questions jusque-là? Bonsoir Simonir. عندكم des questions? Ok, c'est clair. Et نتعدى donc باش نتعداو à une autre étape كيفاش on envoie un mail dans Ethereum. Donc معناتها pour envoyer un mail عندنا l'icône هذيا اللي هي la boîte mail. نجمو نكليكيو من غاديكا ونكتبوا الايميل اذا كان نلعب نعرفوه. سينو مثلا انا لهنا اخترت ايميل طقطق، نمشي على البروفيل نتاع ايميل طقطق، نكتب في لي بيرسون ايميل طقطق، بعد تخرج لي الباج دو بروفيل نتاعها. كيف كيف نمشي لليكون عسلامة جازية. ليه سامحني راني ما قريتش الشات. ميساج شاو مرحبا بيك و جيسبر تسمع فيا مليح في الصوت. دونك لهنا قلنا اخترت البروفيل نتاع ايميل طقطق باش نبعث لها ان ايميل. نرجع للبارتاج الاكران. كالعاده وقت اللي باش نمشيو لبيرسون نلوجو على بيرسون نمشيو لليكون تاع بيرسون. جو كليك ولنا نراو لهنا فما ايميل نبعثو ننزلو عليها باش نبعثو ايميل. فما حاجات سامبل معناتها. دونك لهنا عندكم شكون الايميل، اذا كان تحبوا نتوما اون سي سي ديروا اون ليست معناتها شكون تحبوا، ولهنا نكتبوا الاوبجي نتاع الايميل بروشين فورماسيون. نكتب لها as-tu choisi la date et j'envoie. هاي ايميل كانت موجودة جاوبني. et je retourne à la boîte de réception. كيف ما قلت لكم انا بكري باش نعاود نرجع تويكا الايثيلينغ لايف. كيفاش انا نجم نبعث
ميل امي كونتاكت. قلنا جاكسيد زاده من هنا من البارتي هذيا اون اكسيد من البيتيت انفلوب هذيكا. دونك نكتب ريديجي ان نوفو ميساج. بديك قلنا نمشيو من البروفيل معناتها نكتب الاسم البيرسون هي اكي جو مادريس ديريكتومون، نمشيو للبروفيل نتاعها ومن بعد نمشي للبيتيت انفلوب نحلها نكتب الايميل نتاعي. دون اذا كان مثلا انا عندي اون ليست برشا عباد باش نكتب لهم ايميل جو ريديج مون ميساج من الباج داكوي ديريكتومون اللي هي في الايكوينينغ لايف. جو كليك لا ونمشي للانفلوب بعد جو ريديج مون ميساج نكتب معناتها جو كليك الغادي على جو ريديج ان ميساج نكتب لشكون نحب نبعث مثلا وهبه جيزيا باهي ونكتب ان ميساج بون سوار. C'est juste pour vous montrer et j'envoie mon message. Ah, باهي هنا شون obligatoire هنا ما حاطينيش باهي message de bienvenue. الميساج اطول من l'objet اطول من الميل فيديو. bienvenue. اوكي عندكم دي كيستيون مرة أخرى؟ صافا واضح؟ نذكركم باش تاخذوا دي زامبريم اكران بربي باش بعد نبارطاجيوهم. دونك توا نتعداو الباركور دو فورماسيون ا ديستانس دون ايتوينينغ. في الباركور دو فورماسيون ا ديستانس في ايتوينينغ قلنا نحنا في لي فورماسيون في الفورماسيون الاخرى راهو عندنا معناتها دي سيسيون دو فورماسيون فيس تو فيس وعندنا دي سيسيون بعد كل سيسيون بريزونسيال عندنا 3 سيسيون مينيموم 3 سيسيون اون لين. راهو معناتها لي سيسيون دو فورماسيون اون لين ما تقلش اهميه على البريزونسيال. دونك زاده معناتها في استراتيجيه جديده معناتها في ايتوينينغ سنة انه باش نسهلوا اكثر على لي زيتوينور انهم يمشيو معناتها ان باركور دو فورماسيون ا ديستانس فين فما دي ريسورس اللي باش يسهلوا لهم ويبسطوا لهم كيفاش يستعملوا ايتوينينغ كيفاش يدخلوا في دي بروجي كيفاش ينافيغ في البلاتفورم انسي دو سويت. دونك اليوم توا باش نحكيو على لا بلاتفورم تاع CNTE اللي هي learnetuning.cn. دونك نكتب لكم لنا الادريس نتاعها. دونك في البلاتفورم هذيا وقت اللي باش تكونيكتيو على البلاتفورم باش تحققوا لي مود باس نتاعكم هو بيدو نون دوتيليزاتور نتاعكم اللي في ايتوينينغ اللي تستعملوا باش تدخل ايتوينينغ. لو نون دوتيليزاتور هو بيدو اللي باش تكونيكتي بيه على البلاتفورم كيف لو ميم نون دوتيليزاتور هو نفسه اما اون مينيسكول هو المود باس نتاعك في البلاتفورم هذيا. اوتوماتيكمون تو لي زيتوينور اللي دخلوا معناتها جدد معناتها ايزون لا مان باش يدخلوا على البلاتفورم learnetuning.cn. دونك ماذا بيا لو كان تجربوا بعد
وتشوفوا إذا كان معناتها يعني نجمتوا معناتها vous pouvez accéder ولا لا. دونك نعاود هو لو ميم نون دوتيليزاتور نتاعك اللي في ايتوينينغ اللي تكونيكتي بيه على ايتوينينغ نفسه باش تكتبوا في النون دوتيليزاتور لهنا، وهو نفسه هذا بيدو لو نون دوتيليزاتور اللي كتبته كيفو بالضبط اما اون مينيسكول. داكوردو كان هذا اون مينيسكول زاد هذا اون مينيسكول. جاريت لو بارتاج ونمشي معاكم للسيت باش نشوفوا شنو اللي فما في شنو لي ريسورس اللي عندنا في البلاد. دونك انا لهنا كونيكتي هاكا جو مو ديكونيكت لو نون دوتيليزاتور نتاعي جو مو كونيكت. باهي لهنا عندنا ايتوينينغ ليرن ايتوينينغ، عندنا لنا ايتوينينغ لايف هذيا معناتها لاباج داكوي. لهنا عندنا ايتوينينغ لايف كي نشوفوا لهنا سو سون دي كور ديبوتي دون ايتوينينغ كيفاش ندخل للكور. باهي انتصار شنو اللي نعاود قلت؟ حطيت اللين انتصار pour accéder au site. حطيت اللين تحب نقول لك لو نون دوتيليزاتور والمود باس؟ اوكي باهي عمرش نسيت. داكور باهي قلت حطيت اللين انا في الشات ريتوه اللين نعاود نكتبو لو لين. باهي اللين لو لين اكلير. باهي شنو هي المشكله معناتها لو نون دوتيليزاتور pour se connecter بعد ما تمشي لللين et vous voulez vous connecter باش يقول لك اعطيني nom d'utilisateur ou mot de passe. Normalement tous les ايتوينور sont inscrits. نفس المود باس نتاعك اللي تمشي بيه ايتوينينغ لايف البلاتفورم تاع ايتوينينغ الاخرى اللي بدينا بها نفس المود نفس النون دوتيليزاتور هو بيدو لو نون دوتيليزاتور نتاعك على البلاتفورم هذه اللي توا انا فيها. اوكي انتصار والمود والنون دوتيليزاتور دون ايتوينينغ اون مينيسكول هو مود باس نتاعك هذا بيدو اللي حطيته لهنا تراو في الكورسور معناتها اللي حطيته لهنا في النون دوتيليزاتور هو نفسه تاع ايتوينينغ لايف شفتو عاود تكتبوا لهنا هما مينيسكول. داكور باهي عاود نرجع من للسيت. اوكي دونك لهنا قلنا نحنا رجعنا للسيت مشينا للكور. دونك انتروداكسيون عندكم شنو هو ايتوينينغ لايف شنو هو لي زوبجيكتيف نتاع الكور هذايا. عندنا ان جلوسير فيه لي تيرم اللي هما مستعملين ان فوروم باش تحطوا دي كيسيون si vous avez des questions pour interagir et ainsi de suite. L'accès et la gestion du profil كيفاش vous pouvez accéder et gérer votre profil. عندكم des ressources هما موجودين. la gestion des contacts هذه الكور الاول انا مانيش يعني on va pas معناتها مانيش باش نشوفوا كل شيء يعني مانيش باش ندخل للكور الكل جوست تشوفوا شنو هو موجود فيها ايتوينينغ لايف. دونك عندنا ايتوينينغ لايف عندنا توين سبيس هذا مازلنا ما بديناش تنبداو في لي فورماسيون تاعنا فيه زاد كيف دي ريسورس
فيه des ressources على الكور comment collaborer etc. مازالوا مشتاو peut-être وقت اللي لي فورماسيون تاعنا جايين باش نحكيو عليهم تنجموا تشوفوه. لهنا rechercher des partenaires et des projets كيف تنجموا تدخلوا على الكور vous cliquez sur le cours et vous pouvez accéder aux différentes ressources. لهنا مثلا شنو الكور اسمه شسمه rechercher des partenaires et des projets comme les personnes, les groupes, les projets, les forums partenaires, le label de qualité, les publications, etc. Donc, ici, les différentes sections du cours et comme des outils web 2.0 يعاونوكم في الخدمة إذا كان تدخلوا على في الكور تلقاو معناتها une liste d'outils حاطينها en catégorie معناتها كل les outils معناتها groupés شنو يصفوا. Voilà. Donc هذا comment accéder. D'accord. Ben نرجع أنا j'arrête le partage نتاع l'écran تاعي نرجع. Ben سي كريم كيفاش comment accéder حطيت أنا اللين وحطيت قلت لكم راهو معناتها لاكسي موجود على باللي بارامتر نتاع الاي لايف. لو نون ديوتيليزاتور اللي يطلبوا عليك في البلاتفورم هذيك اللي هي اسمها learn.etwinning.cn هو النون ديوتيليزاتور هذايا اللي باش تكتبوا لهنا هو نفسه اللي تستعمل فيه باش تدخل في ايتوينينغ وهو نفسه لو نون ديوتيليزاتور بركا هو نفسه تحطوا مود باس مي اون مينيسكول مش بالماجيسكول هو بيدو ما تبدل فيه حتى شيء هو بيدو اون مينيسكول. دونك c'est tout هذا هو اللي عندي انا تو لهنا. vous avez des questions عندكم des questions ريت هنا مدام هندا كمون عسلامة مدام هندا. j'aime bien comprendre la formation en place comment on participe et à quoi ça sert. تحكي على البريزونسيال على الفورماسيون بريزونسيال. بي نادية من بعد نقول لك بتاتر خاطر شي مازلت انت يعني مازلت المره اللي فاتت نهارتها عمل لك لي لوجين بتاتر مازال ما دخلهمش في البلاتفورم نقولوا عليه معناتها نقول هو باي ذا واي معناتها سي وجيه بالعربي من البي اس هو اللي عملها البلاتفورم معناتها سي ان بروجي دو سي ان تي او باش يعاونوا به اكثر لي زيتوينور معناتها دون لور باركور دوتو فورماسيون. معناتها هو اللي يعمل لي مود باس وهو اللي كيجير معناتها تو سكي ان رابور معناتها في البلاتفورم. باهي نادية انا نعاود نرجع لك على المود باس نتاعك ونشوفوا علاش ما تحبش. باهي مدام هندا كمون انت سالتني مدام هندا ما فهمتش سؤالك قلت لي فورماسيون اون بلاس. نعطيك لو ميكرو مدام هندا تحب تسال سؤالك. عسلامة مدام. بون انا عطيتكم لو دروا دو انا ما معناتها نسمعكش، ديزي لو حبيت ميكرو نسال باش انا تتكلم كيف كان جي حاب كليك تسال على حاجه ليفينمون. تفضل مدام هندا اذا مثلا كنت حاب عندي تسال بار اكزومبل نلقى اكتيفي انا فوتر ميكرو جيمز اسالوا فور السؤال نتاعك. ليرنينغ انجلش نلقاها سير فهمنا بلاس، يعني باش نفهم وساعات باش نلقى نجم نجيب. ايفينمون اون ليني. حبيت نعرف يعني شنو الفرق وكيفاش اني مثلا في ايفينمون سير بلاس نشارك فيها ونتعامل معها. ميرسي بيان. مدام هندا تسمع فيا؟
عالسلامة مدام هند. مرحبا بك. فين تقري انت مدام؟ باهي عايشة. باهي pour les événements فما des événements en ligne فما des événements sur place. شنو الفرق بين événement en ligne؟ شنو الفرق بين événement sur place؟ باهي نبداو بالايفينمون اون لين اللي هو احنا توا كيف ما احنا هكا معناتها انا جو بريسيز شكون هم لي بيرسون كي بوف بارتيسيبي ا ان ايفينمون مثلا كيف ما الايفينمون هذايا قلت انا معناتها لي بيرسون كي بوف بارتيسيبي هما لي بيرسون اللي من تونس اكاهو معناتها peut-être نجم نعملو تيست صغير. باهي نمشي الايفينمون لهنا créer un événement. انت قلت لي مدام كيفاش تشارك في ايفينمون هكا ولا ايه؟ دونك مش باش تعمل on va pas créer un événement juste باش نشاركو في événement. نمشيو l'événement نعملو recherche d'événements باش نشوفو les événements هذوما les événements sur place. اليوما لو 4 باش نشوف انا اليوم شنو les événements اللي نجم باش نشارك فيهم. هذوما les événements الكل نتاع اليوم. نلقى les événements sur place International Safer Internet Day. événement sur place معناتها la personne qui l'a créé باش تعملوا في ليتابليسمون نتاعها ولا باش تعملوا في الكوميونيتي نتاعها وتبارتاجيه غاديكا وتنفيتينا نحنا لي زيتوينور الاخرين انا نعملوا كيفها. ومن بعد باش تعمل هي شو تقول تحط لهنا بادليت هو ليان كيفاش احنا نجموا نشاركوا معاها. تو دابور هو ليفينمون على سيد سيفر انترنت داي اليوم العالمي معناتها لاستعمال الانترنت بطريقه سليمه. لهنا اش حطت هي كيفاش vous célébrez le jour هذايا النهار هذاك كيفاش ولا معناتها ليفينمون هذايا كيفاش نعملوه نحنا في المكتب نتاعنا ولا مع تلامذتنا. دونك حط الا كريي سيت ايفينمون لها في المكتب نتاعها ولينا نحنا لازم في نور الكل وعملت بادليت اللي هي هذايا باش ناخذ انا اليوم نتاعها وباش نمشي باش نحط لي زاكتيفيتي اللي انا عملتهم انا وتلامذتي ولا اللي عملتهم انا في المكتب نتاعي وهكاك الناس الكل معناتها تولي ان بارتاج داكتيفيتي بور ايشانجي لي زيكسبيريونس وباش تلامذتنا معناتها حتى كنقولوا لهم راهو ايفينمون وراهو العباد مثلا سالي موتيف. دونك هذيا كيفاش نحنا نجموا نشاركوا في لي ايفينمون سور بلاس. توا تمشي معناتها pour rejoindre l'événement tu acceptes tu rejoins l'événement تحط معناتها تنزل عليها je rejoins l'événement وتمشي لللين نتاع البادليت. توا les événements اللي هما en ligne les événements اللي هما en ligne اللي يعمل l'événement هو il décide معناتها معناتها du public اللي يحب يدخل معاه في الاكتيفيتي ولا في الايفينمون تاعو. داكوردو مثلا نجي انا لهنا باش نوريكم انا البروجي كيفاش اخترت شكون باش يشارك. هذا ليفينمون تاعنا نتاع اليوم ديبوتي افيك الفيلم. باهي شوفوا لي زانفورماسيون لهنا ليميتي هو شكون ينجم يشارك مش اي ايتوينور ينجم يشارك في الايفينمون الا اللي يحكيو فرونسي معناتها فورسيمون والا اللي هما من تونس ولا لونغ ديزاج اللي باش نستعملوها هي الفرونسي خاطر فماش عربي ولا بريزونس معناتها لو بوبليك اللي انا نتوقع انه باش يجي لليفينمون حطيت انتر 26 و 50. علاش انا قلت هذيا معناتها لي بيي سون ليميتي معناتها كان تونس برك على خاطر سيت انفورماسيون اللي كيفيز معناتها سيغتان زيتوينور اللي هما لي نوفو زيتوينور تو دابور
وهما دي ريجيون بيان بريسيس اللي هما معناتها انا الكورديناتريس نتاعهم. مرحبا بهم، اللي مش انا كورديناتريس نتاعهم، معناتها نحبوا احنا الفايده تاع، ولكن هذاك علاش حطيت ان نومبر ريدوي، كنت نجم نحط مثلا 100 ولا 200 مثلا اذا كان موجود. D'autres questions? Ben, Gésia. Le son n'est pas clair. معلش تسمعوا فيا ولا؟ بسمة، تسمع فيا بسمة؟ جيزي عندك سؤال؟ رائع bien. دي وصلت المعلومة ولا لا؟ باهي. جازي شنو شبيه الحدث على عين المكان؟ مثلا تويكا انا نشجعكم الكل كريم نجم تاخذ ميكرو، نشجعكم الكل باش تعملوا ايفينمون سور بلاس في مكتبكم ولا في الليسي ولا في الكوليج اللي تقريو فيه على سيفر انترنت داي. انت في قسمك انت وتلامذتك شنو هما لي زاكتيفيتي اللي كيفاش انت توعيهم على باش يستعملوا الانترنت وهما محميين. كيفاش شنو هما لي زاكتيفيتي اللي تعملهم، تصور لي زاكتيفيتي نتاعك، تهبط العمل نتاع التلامذه نتاعك في بادليت، تحط البادليت هذيك في الايفينمون سور بلاس وتشارك معناتها في الايفين، معناتها تشارك الايفينمون على ايتونيك، تستدعى عليه دي زيتوينور وتبارطاجي الخدمه نتاعك انت وتلامذتك، ودوطخ زيتوينور زادا ينجموا يحطوا الخدمه نتاعهم. تفضل سي كريم محزي، عندك ميكرو تنجم تتكلم. صوت واطي برشا. اي انا نسمع فيك. سي كريم ما عادش نسمعوا فيك راه. بادليت. باهي داكوردو. بادليت تاع يلزمك تعمل كونت في بادليت. نعاود جو بارتاج مون ايكران، تمشي padlet.com وتعمل ان كونت، تعمل ساين اب والا تنسكرير معناتها. باش نوريكم انا توا نعمل في بارتاج ديكران، نكتبوا بادليت، هو كيف ما ان مور فيرتوال حط فيه الخدمه نتاعك، دي فيشي دو تو جونر. انا لهنا جو سوي كونيكتي معناتها عندي ان كونت، و جو في مو ديكونيكتي. يظهرلي الانترنت عندي ريسون. vous êtes déconnecté راني ديكونيكتي. نورمالمون انت كي باش تكونيكتي باش تلقى حاجه هكا، داكوردو. دونك تمشي لهنا كونيكسيون، اذا كان انت عندك كونت. اذا كان ما عندكش كونت تمشي تعمل انسكريبسيون. نعملوا انسكريبسيون جوست ان تيست. مثلا باش انت تحب تعمل كونت الانسكريبسيون بجوجل بالفيسبوك ولا بالهوت ميل نتاعك ولا بان كوريي الكترونيك جوست الايميل نتاعك، تكتب وتحط انسكريبسيون ويولي عندك ان بادليت. بون
سي احنا توا انت سيبوزون انت عملت انسكريبسيون على البادليت وحطيت يعني معناتها الايميل نتاعك وكل سي تويكا كونيكتي تجي لهنا ميك بادليت ولا معناتها كريي ان بادليت وتنزل على هذيك كريي ان بادليت تختار ما بين هذوما شنو تحب انت لا ديسبوزيسيون مثلا اذا كان تحبوا ان مور فيرتوال كانفا انت تبدلهم وتحطهم كيما تحب ستيم هاكم كيف ما تراوهم في الاكرون معناتها كيما جاو قبيليك هنا هذيا هي هذيا وين جريد حسب تختار انت شنو اللي يساعدك وهو كليكي وتبدا تحط معناتها تاخذ ليان او مثلا لهنا هذايا مازال يدور كونيكسيون لما نجي لهنا بدل التيتر باغ اكزومبل لنا ماي هارمونيوس وول هنا باش نكتب سيد مثلا اللي هو سيفر انترنت داي سيد سيفر انترنت داي نحط اون بيتيت ديسكريبسيون وننزل على سيف عطينا سيف سيفيناه نجي لهنا هاك جو كليك دو فوا على ليكران جو كليك دو فوا ونحط لهنا مثلا لهنا جو تيليشارج كالكو شوز دو مون اورديناتور باغ اكزومبل لما يقول لك اختار ان فيشي من الاورديناتور نتاعك نجي لهنا للديسكتوب مثلا ما عنديش شيء نجيو لهنا مثلا شنو ناخذ ماشي بيكتشر بيكتشر حط بيكتشر مثلا خليها كلوزي تنجم تحط لهنا ايميل بلوتو ليان لهنا تصويره من هنا هذايا لو ليان لو فيشي اللي انا تيليشارجيته من اورديناتوري نجم نعطي انا تيتر للبوبليكاسيون هذيك نجم نكتب لهنا وينجموا التلامذه الاخرين يحطوا لايك يحطوا دي كومونتير من لوطا بعد ما معناتها بعد ما انا نبارطاجي هذايا ليان جو بارطاج ننزل لنا على شير بور بارطاجي هي توا نختارها انا بوبليك باش الناس الكل يشوفوها كان انا نحبها بريفي انا بركا نراها كان نحبها مثلا فيها مود باس خاطر انا نبارطاجيها مع في سيت بوبليك مثلا باش يشوفوه الناس ونحب الناس يراو خدمه تلامذتي هما باش يزيدوا الخدمه مش اي واحد يزيد الخدمه شنو نعمل نحط باسورد بروتكتد ونعمل لها باسوردها ونحطوا لنا نعطيه للتلامذه وقت اللي باش يبوستيو هما حاجه تلامذه يستعملوا الباسورد اللي حطيته لهم اما سينو ما ينجم حد يزيد فيها حتى شيء دخلت هما يستعملوا الباسورد دونك احنا بور بارطاجي تويكا يلزمنا دو زيتاب ردوها بوبليك باش الناس الكل يراوها ونعطيوهم نحطوا لهنا شير باش تختار منا ليان والا امبيدد كود اللي هو كود انتجري مثلا تبعث باغ ايميل sur فيسبوك تبارطاج sur تويتر et ainsi de suite فوالا وهذا هو باهي عندكم d'autres questions جازية الرابط وين رابط شنو هو جازية اليوم تاع شنو يا جازية في الحدث على عين المكان وقت اللي باش تصنع انت الحدث باش تنزل على كريي ليفينمون جازية وتبدا تحط مثلا يقول لك حطي التيتر نتاع ليفينمون اتون بارطاجيكم الوقت نتاعو وحط اللين تاع البادليت اللي باش تحطو اللي باش تخدم بيه قول راهو مثلا في الوقت قولهم اللي باش يشاركوا راهو تلقاو الرابط اللي باش معناتها تالي بارطاجي لي زيفينمون تاعكم تلقاو
الو. تسمع فيها؟ الو. وي مدام. تم برشا حساسية مش مشكل. كونتيني سي با جراف كونتيني. اوكي ثم بعدها برشا حساسية. اوكي حبيت نعرف وين وصلتوا هكا. كونتيني. سي فتحي ظهري باش نحكي الميكرو راهو يقول لي فتحي. سي فتحي نسمع فيك سي فتحي، اما أنا برشا حس معناتها كان تكتب خير يظهر لي. اي تكتب خير. حط الحق بالحق. داكور. دونك نحي الميكرو. داكور. باهي كان عندكم أسئلة أخرين نتعديو للإيفالواسيون. This course like tournament. It is recorded. ريم I will share the recording. نبارتاجيو الريكوردينغ بعد نهارين إن شاء الله ولا 24 heures حتى اللي يحضر. Je partage avec vous l'enregistrement. هي توا عندنا une petite évaluation قبل ما نكملوا. إذا كان ما عندكمش d'autres questions bien sûr. إذا كان عندكم des questions نجاوب على الكيستيون تاعكم. أي les élèves doivent avoir des contrats de lettres باش ينجموا يكتبوا يلزمهم يكون عندهم. sinon أنت كي تحطوا بوبليك الحقيقة نجرب ونقول لك أما نتصور يظهر لي يلزمهم عندهم ان contrat de lettres باش ينجموا يخدموا على فادلت. وزاده ما نعرفش اللي عندهم برشا عندهم يستعملوا في بادليت ما عادش معناتها فما ان نومبر ريدوي دو مور. كان قبل إليميتي توا ولاو يظهر لي 60 مور. معناتها كل ما تخدموا حاجه خمموا مليح باش خاطر الكونت نتاعكم بعد يولي ما عادش عندك الحق تستعمل بادليت. يعني تولي تفسخ وتعاود كيما نقولوا بادليت قديمه نعاود نمدها نفسخ الكونتوني اللي فيها ونعاود نستخدمها خاطر تولي ما عادش عندك الحق باش تعمل حاجه. دونك انا حطيت لكم لهنا l'évaluation تاع l'événement. Avez-vous apprécié ce live event؟ تمشيو على www.menti.com وتحطوا الكود هذايا وتعطيو les appréciations تاعكم على l'événement. بادليت نعاودو نرجعوا لها مره اخرى سي كريم اللي هي باش نعملوا مره على لي زوتي ويب 2.0 باش معناتها باش يكون عندكم معناتها مجموعه نتاع دي زوتي تنجموا تخدموا بهم. دونك باش نرجعوا مره اخرى مليح مليح بالحاجات هذوما. توا عندنا عطيتكم لو بلان تاع لو لايف ايفنت جست عملت تاع معناتها هكا فكره صغيره بسطه صغيره على البادليت على خاطر سكتوني. دونك اون 28 participants. ان شاء الله الناس الكل تجاوب على خاطر قاعده نشوف في كيلك ريبونس. ما نعرفش سي vous avez des problèmes à vous connecter. معناتها نورمالمون نلقى 28 réponses.
Inch'Allah, نهار الخميس peut-être un deuxième événement, notre deuxième événement de formation مع Madame Imen Tartak. On va vous informer بالدات إن شاء الله. باش ناخدو فيها كيفاش نمشيو نعملو توين سبيس، كيفاش ندخلو للتوين سبيس، التقييم حاضر. الانترنت ضعيف فقط هذاك علاش يعني ما يحبش يشارجيها وتو هاكا الكود. ميرسي سي احمد. ما نعرفش شكون اللي قاعد يتكلم، انا مانيش نسمع في الحدث. لا بروشين ان شاء الله نهار الخميس ان شاء الله on vous dira plus معناتها في الفيسبوك. مازلنا on n'a pas créé encore l'événement ان شاء الله. ما نعرفش ايمان معانا. ايمان صوت ça va pas بالكل. بون لا مش انترو يا انتصار، فما صوت كي تبدا الانترنت طايحه هكاك الصوت خش عليه فونتو وحش. anyway انا هاني باش نقص لي ميكرو، مانيش باش نخلي عندكم دي ميكرو. اللي يحب يتكلم يقول لي وانا نعطيه ال 15. ميرسي انتصار. ميرسي ثريا. فما 14 réponses وفما راهو beaucoup de participants normalement. C'est important les réponses في البادليت تاع في الايفالواسيون. عاونونا باش نحسنوا الخدمه نتاعنا. ميرسي امنا عايشك. ميرسي à vous d'être là زاد عطيتونا وقتكم. يعطيكم الصحه. لو كود 15 réponses. شكرا جازي. يعطيك الصحه سي شكرا.
وهبة، مرحبا بك. جزية لا أو نعم لشنو؟ 19 مازالوا 10 قاعدين يجاوبوا، مازالوا 10 نورمالمون، نستنى لي 10. احنا خلطنا الوقت، جو في اريتي لو بارتاج. انت بعثت جازية؟ اذا كان بعثت راه وصل، خاطر مش بالاسماء اهو، جوست دي زابريسياسيون باش هكاكا احنا نعرفوا معناتها شنيا معناتها النقائص، ونداركوا النقائص نتاعنا ونفيدوكم اكثر. ثانك يو انيسه، تفكرني هذا بتلاميذتي. ثانك يو ميس. جازية ما فهمتكش جازية، جاوبك. قلت لك يعني ما يجينيش انا اسماء شكون اللي جاوبني، ما يقولكش اكتب اسمك، هو يقولك جاوب، قول اي مثلا، تحط لوبسيون الاولى ولا لوبسيون الثانيه، تحط الوجه اللي يضحك ولا الوجه اللي ما عندوش حتى معناتها لا ضحكه لا حتى شيء، والاخر العبوس. بعثت ميلا جاي وصل. قولي انت شنو بعثت؟ وجه عبوس.